السلام عليكم، معكم خوكم السي محمد. مرحبا بكم في القناة. اليوم تنتواجدوا في البادية عند العائلة، وقلنا لما لا ما نديروش الفيديوهات. كاين مناظر واعرة واعرة بزاف. هذا الحجل ها انتم، هذا الحجل ها هو، نقربوه باش ما يهربش. الكاميرا وراك. هادو العشاش ديال النحل. دابا الكنار شحال ديال الوقت باش تيوجد؟ بالنسبة لسميت عليه شحال باش تيوجد الكنار؟ علاش ديال الوقت؟ الوقت هو الشهر ديالو فاش كيقرق ويخرج، والعام كتوجد. ياه. هي. قول من هنا عام كاع يكون بدا تكون تيبيض. موجودة، تكون موجودة. وبالنسبة للنحل كيفاش هاد الصنادق كيفاش تديروا ليهم ديال؟ ندخلوا فيهم الكبه النحل. وكتربى فيه وصافي تدير العسل. سبحان الله العظيم. كدير العسل. كل حاجة نقدروا نشوفوا الصندوق نقربوا له. لا دابا هذا خاوي. ياك صافي. العمر الله. نشوفوا. لا شط العمر انا باقي غندوز له. بغيت نشوف كيفاش داير من الداخل الصندوق. بسم الله. هو هذا الصندوق خواتاتي. هنا تدخل وتدير العسل ديالها. هو شتي سبحان الله العظيم، كل حاجة وبالامر ديالها. حتى الجريدة زوينة تبارك الله، الحامض عاطي تبارك الله الحامض. الحمد لله. كيكون كثار قالعوا. كيكون كثار. راه بان ليا مقلوع هذاك الوليد اللي باقي فيه. نقربوا حدا هذاك العودة وليدها. الفريريج عرفني جاي غوت. احسن عيشه هي هذه ديال البادية. احسن عيشه سبحان الله. شوف اخوتي خواتاتي تبارك الله، وصل عندي على الحامض كي داير. شوف. مازال تقلاع الاول. نشوفوا. لا ما دير والو. لا ما دير والو. شوفوا سبحان الله العظيم، هانت هي والابن ديالها. شحال عنده دابا هذا؟ عنده 6 شهور. باقي صغير. خلاني قصته. ما واعرش. خلاني. سبحان الله العظيم. هذه الأم ديالو. مولف اليد. خوتي وخواتاتي ما تنساوش تدعموا هذه القناة باش تزيد القدام ان شاء الله. والسلام عليكم.